ما نقرب الدبكه دارنا هاي شايفته هاي ملانه نساوين وزلف. كلمة الهجين هي مشتقة من الهجن، والهجن هي الذلول، الناقة الحرة التي هي للركوب، سواء كانت ناقة أو كانت جمل. فالراكب على الهجن في الصحراء بده يغني حتى يقلل المسافة، لأن المسافة في الصحراء بعيدة، وحتى يخفف عنه بعد المسافة وحر الصحراء، فكان يلجأ لها الأغاني هاي. والأغنية موسيقاها اللي هي الهجيني يتناسب موسيقاها مع سير الإبل في الصحراء. مثلا لو الهجيني يجيب الشوك كل يوم يلبدع هجينية، ثار الهجيني ما منه فوت عذب قلوب الهواوية، اللحن تبعها الموسيقى تبعها لو الهجيني يجيب الشوك كل يوم عذب قلوب الهواوية. هذا الهجيني ما بيوها الفوت عذب قلوب الهواوية. الحوراني دائما بحب يتغنى بأيام الجميلة، أيام الخير، أيام البركة، أيام المحبة والمئام بين بعضنا. الهجيني كلمات جميلة رائعة، ترنيمات يتغنى فيها رجال ونساء حوران. الهجيني التعليلي كانوا على الهجيني، يقعدوا هالكبارية تقعد هالنسوان تهجن، يوم يقعدين يكبك بين هجنين، يوم يقعدوا ليلة الهاض، يعني كل هذا كان على الهجيني. يوم يحطن البصل يقعدين هجن ظلهن للصبح على غناني وهجيني، يوم يقعدين دعشن والكباب كله على هجيني. زعل ما فيش، الهجيني للفرح. يعني إذا متوفي شاب بيغنوا له، بيغنوا له غناني عريس، بكون مؤلم كثير. بس الهجيني للأفراح، بتمنى الهجيني الحوراني يستمر على طول، لأنه هذا الشيء من صميم الفرح الحوراني، يعني بصمة على كل بطاقة فرح حورانية. هالشيء هذا مشان نستمر، إحنا لازم لما نجتمع حبايبنا، بناتنا، خواتنا، جاراتنا بهالفراحة، لازم نضلنا دائما نغني هالهجيني سوا مشان ما ينسى. إن ننسى راح نكون كثير، يعني نحس بحزن وأسى، إنه هوية الحوارنا، هوية الفرح الحوراني ها راح تبلش تتلاشى. لا، إحنا بدنا إياها ظلها مستمرة لأكبر وتتجدد، موجودة ومستمرة وتتجدد أكبر قدر من الزمان لقدام. هالشي هذا عن طريق نعلمه لأولادنا، لبناتنا، لخواتنا وللأجيال القادمة. هذا الشيء من صميم الفرح الحوراني. هو جابني يا بنتي الحامولة تركض وتسلم علي، هو قلت لها يا بنية بنية، قلت لها منية سيمية، قالت اهلي من البكر وعين هالناشيليه، والله لاسرح اهيلش اوري عيتي الطيليه. عرفت الطيليه؟ شو؟ شو ما بعرف شو؟ خروف. بعد بدك شيء؟ بستانيت اتفرج
حشم مرتاجي ويدو على خدو ذب العيونه وما ديدو يحنونو خسرو ريقاي قبال قشمي Hey.